منذ زمن بعيد أسمع نفس الشيء. الحكام آباء طيبون، في ظلهم نعيش في سلام. الشعراء المأجورون يصورون لنا أعمالهم بتحمس وبإعجاب. أرباب الأسر الأغنياء يلقنون أطفالهم هذه المبادئ كما لو كانت درسا للدين. وردد الأطفال هذه المبادئ وصدقوها كما يصدق المرء ما يسمعه باستمرار. وهكذا سمعنا القصص يقولون: رحمتنا تشمل كل البشر بلا تمييز. نحن غير مقيدين في حكومة أو بوطن، نحن شعب واحد متحد من الإخوة. وشاهد القصص ذلك الظلم وصمتوا حياله، ثم قالوا: مملكتنا ليست من هذا العالم، هذه الأرض مجرد مكان للحج. وهكذا انتزعوا من الفقراء القرش الأخير وأضافوه بتلذذ إلى كنوزهم، ثم قالوا للجيارة: تعذبوا، تعذبوا كما تعذب المسيح على الصليب، فهذه إرادة الرب. لأجل أن نميز الصواب من الخطأ لابد أن نعرف أنفسنا. أنا لا أعرف نفسي، وعندما أعتقد أني وجدت شيئا ما أشك فيه باللحظة التالية، وأحس أنه من واجبي تحطيمه من جديد. لست أدري أنا الجلاد أم الضحية، إنني أبتكر العذاب الرهيب. وعندما أصفه لنفسي أجدني فعلا أعاني من ذلك العذاب. حيوان مجنون، حيوان مجنون هو الإنسان. في حياتي الطويلة الطويلة اشتركت في قتل الملايين من البشر. متخمة بالأحشاء البشرية هذه الأرض، نحن الأحياء القليلون نمشي على فيض رجراج من الجثث البشرية. نمشي وفي كل خطوة تحت أقدامنا عظام النخل، رماد شعر مضعف، أسنان منتزعة، جماجم مهشمة. حيوان مجنون، حيوان مجنون أنا. في حياتي الطويلة الطويلة أنفذ من خلال كل الجدران، من خلال العفن وشرايا العظام. سوف تشهدون ذلك، النهاية لم تأتي بعد، لدي المزيد من الخطط. حيوان مجنون، حيوان مجنون هو الإنسان. مارسات بيتر فويس. بداية ما أحدثكم في السياسة عن الحب. حديث الحب يؤلمني من رأسي حتى القدم، ولما كان حديث الحب في السياسة يؤلمني، قلت لنفسي: أيتها السياسة قرقري أو لا تقرقري، فأنت كما الجوع عند ابن الخطاب، مهما في الأمعاء أثرت فإنك هنا في المخ لن تؤثر. بالجد السياسة مهمة برشا. السياسة مهمة برشا. السياسة تشغل الدماغ وتحرك الفكر كالموسيقى اللي تنعش الإحساس وتحرك الفكر والخيال. السياسة زادة تطرب، علاش لا؟ السياسة ساعات فكرني في عم صالح النقاش الله يرحمه. عم صالح الناس الكل كانت تحبه في الحوم. قالك مرة متعدي هو وجميع أصحابه في سوق نحاس في تونس، ولا هو في سوق الخزادرية، وحيد من أصحابه وقف بوجهي وقال لهم: ستوب، اقفوا، وسطوا. تلفتوا له وقال لهم: شبيك سم؟ قال لهم: اسمع، إن صوت القصدير يطربني. حكاية لي عم صالح الله يرحمه. الله يرحمك يا صليح، كن ثابر. الله يرحمك. حبيت تقول سيريس؟ معك يا صليح.
صوت القيثارة متاعي يطربني يمنحى. خونا هذا صوت الماء والدهن والدهن والطين يعجبه يمنحى. وانت صوت السياسة ولا هو صوت الحزب السياسي متاعك يضربك؟ من حقك خويا، إن فلا أنهيت.